السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 7 بالنسبه لا فيسكاليتي، لا يكون اللي هو ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه ليس ان شاء الله. بالنسبه للفيديو اللي فات اخر حاجه شفنا هي هاد لا فورمول كيفاش نحسبوا لو ريزولطا فيسكال اللي هي لا باز امبوزابل ديال ليس، وقلنا لنا لو ريزولطا فيسكال ايغال لو ريزولطا كونطابل موا لي ديدكسيون اللي هما لي برودوي نون امبوزابل بلس لا ريانتيغراسيون اللي هما لي شارج نون ديدكتيبل. يعني اليوم ان شاء الله نشوفوا تريتمون فيسكال ديال لي برودوي، يعني نشوفوا تريتمون فيسكال ديال لي برودوي اللي كيكونوا هما لي ديدكسيون. Pour déterminer le résultat fiscal, certains produits nécessitent des retraitements fiscaux alors que des autres sont épargnés. يعني باش نخرج واحد الريزولطا فيسكال كاين دي برودوي اللي خاص ندير لهم واحد لو تريتمون، كاين دي برودوي اللي خاص ندير لهم واحد لو تريتمون، وكاينين دي زوتر اللي هما ايبارني يعني ما كنديرش لهم والو. بالنسبه لا بارتي ديال لي برودوي راها قليله بزاف، يعني هي باينه سهله قليله حيت ما فيهاش بزاف ديال لي برودوي. علاش؟ حيت اصلا ليطا خاص انها تحاول تماكسيميزي هاد لو ريزولطا فيسكال، خاصها تحاول تماكسيميزي هاد لو ريزولطا فيسكال باش يكون عندها ليس كبير. يعني بما ان عندنا لا فورمول هي لو ريزولطا كونطابل موان، يعني هنا كاين هاد لو سيني موان، يعني هاد لي ديدكسيون خاصهم يكونوا قلال بارابور هاد لي ريانتيغراسيون كيكونوا كتار. بالنسبه للتريتمون فيسكال ديال لي شارج كاين بزاف ديال لي زوبيراسيون اللي خاصك تعقل عليهم عفوا. يعني بالنسبه لهاد لي ديدكسيون اللي كتسمى تريتمون ديال لي برودوي، واحد البارتي اللي هي صغيره يعني اللي غنديروها اليوم ان شاء الله. وكما قلت لكم باش نخرجوا الريزولطا فيسكال كاينين دي برودوي اللي كنديروهم لو ريتريتمون، كاينين اللي كيكونوا ايبارني. بقاو نبداو لي برودوي ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي برودوي ديكسبلوطاسيون تيل كو لي شيفر دافير، برودوي اكسسوار، aucun traitement fiscal. بالنسبه لي برودوي ديكسبلوطاسيون ما كنديروش حتى ريتريتمون فيسكال. بالنسبه لي برودوي فينانسيي، sont composés généralement de deux catégories. كاين البروميير كاتيجوري اللي هما لي ديفيدونت. بالنسبه لي ديفيدونت يعني كلكم كتعرفوا لي ديفيدونت اللي هما لو ريفوني ديال لي زاكسيونير في الاخر ديال العام، يعني داكشي اللي كيشدو لي زاكسيونير. Les dividendes reçus suite à des prises de participation de notre société. يعني ملي كنقول لي ديفيدوند ديال لانتربريز يعني ان لانتربريز عندها des actions في notre entreprise. يعني هذيك الانتربريز اللي كدرسها عندها دي زاكسيون في اونوتر انتربريز اللي كتشد عليهم دي ديفيدوند. هاد التريتمون دي ديفيدوند، لي ديفيدوند سون اكزونوري. يعني شنو هي اكزونوري دو ليس؟ يعني هما داخلين في ليس حيت داخلين في لي برودوي، ولكن خاصنا نحيدوهم حيت هما اكزونوري يعني ما كنحسبش عليهم ليس. de l'IS car il subit un retenu à la source libératoire. نوتونو على سورت دو 15%، يعني كان ديجا 10% ولكن دابا ولا 15% ليباراتوار دو ليس. يعني عندها واحد لو روتوني على السورس ملي كتخلصوا صافي بحال خلصتي الضريبه على ديك الحاجه، صافي ديك هذاك الديفيدوند اللي شديتيها صافي خلصتي عليها ديجا الضريبه. يعني ما يمكنش تخلص عليها لو روتوني على السورس ابخي تخلص عليها ثاني واحد 30% ولا 20% ديال ليس. يعني فاش كنلقى عندي سميتو لي ديفيدوند في التمرين كندير لهم لا ديدكسيون كنحيدهم، حيت ديجا كاينين في لو ريزولطا كونطابل كنحيدهم حيت هما اكزونوري، يعني كندير لهم موا وداخلين في لي ديدكسيون. اول حاجه باقيين في لي برودوي فينانسيير، وكاين ثاني حاجه من هذيك لي دو كاتيجوري اللي قلنا اللي هي لي زانتيري دي بلاسمون او ريفوني فيكس، يعني بحال كونط بلوكي بحال لي زوبليغاسيون. بالنسبه للكونط بلوكي لي زوبليغاسيون تريتمون ديالهم كيفاش كيدار؟ سي زانتيري يعني هذوك الفوائد اللي كتشدهم على هاد ولا هذيك لي ريفوني اللي كتشدهم على هاد واحد الكونط بلوكي ولا على واحد لي زوبليغاسيون être imposable à l'IS. هما imposable à l'IS car elles sont soumises à un retenu à la source. تو ما كاين واحد لو retenu à la source كتخلصوا عفوا ديال 20% non libératoire de l'IS. يعني كتخلصوا هاد لو retenu à la source على لو revenu اللي كتشدو في لي كونط بلوكي و لو ريفوني اللي كتشدو في لي زوبليغاسيون كتخلص واحد 20% ديال لو retenu à la source، ولكن ما كيكونش libératoire de l'IS. العكس ديال لي ديفيدوند كما قلت لكم، لي ديفيدوند هما سوبي ان روتوني على السورس ديال 15% اللي هو لوبيغاتوار دو ليس. هنا لا،
ولكن هذاك لو روتوني على السورس ما كنخلصش عليه الضريبه. يعني de lier toutefois les intérêts sont imposables pour leur montant brut. يعني هما كيكونوا imposables، يعني ما كنديرش لهم لا ديديكسيون، هما كاين هما امبوزابل داخلين في الريزولطا، داخلين في البرودوي وداخلين في الريزولطا كونطابل، وهما خاصهم يبقاو ما كنديرش لهم لا ديدكسيون. ولكن هذاك لو روتوني على سورس خاصني نحيدو. En conséquence, lorsqu'elles sont comptabilisées pour le montant net, il convient de réintégrer le retenu à la source au niveau du résultat fiscal. يعني ملي كيكون عندي واحد لو روتوني على سورس، ملي كيكونوا هاد لي زانتيغي كونطابيليزي بلو مونطون نيت، كنحسب لو روتوني على سورس. باش نحسب لو روتوني على سورس كناخد لي زانتيغي نيت وكنقسمها على 0.8 باش تعطينا لو روتوني على سورس. وهاد لو روتوني على سورس ديال 20% كونسيدري كوم اون كريدي دامبو امبوتابل سور ليس. كيفاش كيكون كريدي دامبو؟ هاد القضيه نشرح لها لكم مزيان في التمرين باش تبان لكم. فاش غنكمل هاد لابارتي ندير لكم واحد ليكزيرسيس وغادي نخدموا بواحد المونطو اللي هو نيت، نحسبوا لو روتوني على السورس ونوريكم كيفاش كنديروا التريتمون بالنسبه لهاد القضيه ديال 20% ديال لو روتوني على السورس ديال لو ريفوني ديال لي بلاسمون اللي هما فيكس. كملنا لي برودوي فينانسي، نمشيو دابا لي برودوي نون كورونت. بالنسبه لكذلك لي برودوي نون كورونت تيلكو لي برودوي دو سيسيون، كلشي لي برودوي ما كنديرش لهم سميتو دون reçu، يعني لي دون reçus sont imposables ne nécessitent aucun traitement fiscal. يعني ما كنديرش لهم حتى تريتمون فيسكال. كما قلت لكم هاد البارتيه ديال سميتو ديال تريتمون ديال لي برودوي قليله بزاف، فيها تقريبا جوج ديال الحوايج تعقلوا عليهم. كاينين لي ديفيدونت وكاينين دي زانتيغي دي بلاسمون ا ريفوني فيكس. وعلاش قلاله؟ ديجا قلت لكم علاش كيكونوا قلال وعلاش لي غاي انتيغراسيون كيكونوا كتار. غنكونوا سالينا هاد لو بارتي اللي هي ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه لا فيسكاليتي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو، وكما العاده ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم وديروا ابوني وديروا واحد لايك. وشكرا على المتابعه، شكرا الله يحفظكم. يلا بون كوراج.